أنا جيت هنا بالمملكة ب63 كان عمري زي كده. هذا ولد صغير، هذا ولد الدكتور هذا جنبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. في الرياض 3 مستوصفات: مستوصف مسجد العيد، مستوصف الفوطة، مستوصف المرقب. ما في إلا 3 مستوصفات في الرياض، وواحد منهم كان مدير أنا. ووقت أنا جيت هنا بالمملكة ووزارة الصحة بالشارع كبير، هقل شارع مطار، شارع مطار، والشخص بيسوي اسمي أمر عشان اشتغل شغل، قلت أنا أحسن من أعلم، أنا عندي شغل بمكة، بعدها أنا ابتديت الشغل والحمد لله. أنا شغال هنا بالعيادة حقي، كل الناس هنا وأطفال وكبار، وفاس هنا بعدين يكتب روشتة عليهم وما راح ياخذون علاج من الصيدليات. جايين كشفي المريض 30 ريال من ايام الملك فيصل تا اليوم. ما عندهم راتب، ما عندهم شيء، كم 400 ريال لديهم راتب، اخذ منها 30 ريال، والله ما اخذت منهم شيء. كثير يجون انا ما اسالهم، بس حط اسمي هنا، اسمك عمر، خلاص يكتب علاج في مال. انا ما ابغى اي شيء. يخدم المملكة على أفضل فرصة في حياتي، وتموت إن شاء الله يخدم البلد، بلاد الخير، بلاد الرحمة، بلاد العدالة والإنصاف.